السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والله يعافينا ويعافيكم من هاد الوباء. غنشوفوا مع بعضياتنا اليوم هاد الزواقة ديال الراندا. كيف ما كتلاحظوا هذه خدمة جديدة، نطبق معاكم هذه. اما هذه بين عادية، هذه الكوزة وسط منها العقيق. ونشوفوا كيفاش نديرو هادو بالحبيك. بقاو معايا. هنا غنبداو دابا. عندي الخيط هنا على 3، عندي هنايا 15 غرزة. غنضرب الغرزة الاولى، الثانية، الثالثة. نخدمو 3 الغرزات. غنمشي للثوب هنايا، غنحسب قياس ديال 3، 1 2 3. كنشد هنا في الثوب، بالشكل هذا. كنرجع هنا، كنخرج الخيط من التحت باش كتجينيش الحبكة معوجة. ودابا كنبدا نحبك على هاد 2 خيوط بهذا الشكل هذا. هنا بلا ما نحسبو، غير كنبقاو نعمرو حتى كنساليو. هي عمرنا عادي بالحبيك. دابا غنشد في الثوب باش نزيرو هاد الحبكة. غنمشي ندير حساب غير وحدة هنا، نشد في الثوب هكا باش نديرو الثانية. نمشي هنا الغرزة الثانية، نشد فيها، ما كنرخفو ما كنزيرو، كيكون داكشي قد هنايا. صافي كنرجعو عاوتاني هنا من تحت الثوب باش نحبك الثانية. نشدو الخيوط بجوج بحال هكا وغادي نحبكو. ديما كندخلو الخيط من وسط الدائرة بالحبيك. ما كنخليوش الفراغ في الحبيك باش كيجي متقون مزير. كيجيو واقفين هاد هيا. حصلنا دابا على الثانية. نشد هنايا، نزير،
في العين اللي حداها. نمشيو دابا العين الاخرى هنايا باش نديرو الثالثه. عندي هنايا كيف ما لاحظتوا عندنا هنا 4 1 2 3 4. يلا درنا 2 درنا هنايا 2. نمشيو نديرو الثالثه. نمشي تاني بحساب غير دقه واحده، ما نخليش الفراغ. كنرجعو دائما من التحت، حيت من الفوق كتجي كتلوى. الا درتي الخيط من الفوق كتلوى البديه. دونك غنحبكو عاوتاني هنايا في الثالثه. نعمرو هادي تأكدوا من الحبكة بأنها مقادة. قالت لي وحدة، نزيد وحدة هنا وغنسد نديرو بهذا الشكل وكنزيرو بها. هما 3 دابا، حصلت على 3. قالت لي الرابعة. نجيو تاني غير دقة واحدة هنا، ما نخليوش لاسباس بزاف، ما نخليوش بزاف الفراغ باش ما يجيوناش طوال. نمشي الغرزة اللي تابعه هذه مباشرة. نديرو هكا كنرجع هذه ماشي ضروري الفوق ولا لتحت، حيت دابا هنا هاد الاخرى ما غنديرش فيها غير 2 خيوط، غنضطر ارجع اخرى باش منين نخدم يبقى لي الخيط في الاخر من هنايا، ما يبقاش لي هنايا. ما عندي بندير به هنايا، دونك الاحسن يبقى لي الخيط هنا نقدر نستعمله. نرجع بالثالثه ومن التحت، حيت غنبدا الحبيك من هنا من هاد الجهه. نهزو هاد الخيوط 3 هكا ونبدا نحبك. نقادو الاولى، حيت الاولى هي اللي عليها لا باز. لما تقاداتش لك الاولى كيجي داكشي كتلوى لك هاد الدوره. دونك احنا دابا حصلنا على 4 كيف ما كتلاحظوا، حصلنا على 4 من هاد الجهه. دابا باقي لنا 4 من الجهه الاخرى. الجهه الاخرى غنبداو من الاول بحال هكا، غنبداو من هنا نكملوش من هنا. دونك غنخلي انا هاد
هاد الخيط في هاد الجهه هادي حتى نستعملو من بعد، باقي فيه واحد شويه. وغنبداو خيط اخر في الجانب الاخر، وباش يجيونا هادو قد هادو من هنا، يعني هاد الجهه هنا قد هادي، كنحاولوا نستعملوا المسطره والقلم بهذا الشكل هكا. كتقادي الثوب مزيان، كنزيروا الثوب هكا، الفلايت من هنا تنقادو كما كتلاحظوا. زيرت من هنا وكناخدو مسطره باش كتمشي مقاده بهذا الشكل هكا. كتاخدي مسطره تبداي غادا هكا مقاده، وكنطراسيو هاد الاولى هاد الشكل هنا، غير باش ما يجيوكمش متباعدين. طراسيو الثانيه حتى هي باش ما يجيش شي صغير شي كبير، الثالثه نزيدو الرابعه باش كيجيونا مقادين. هكا غادي ناخد دابا خيط اخر وغنخدمو الطرف الجهه الاخرى بنفس الطريقه تقريبا. غنبدا غير الاولى معاكم، قلنا كيف قلنا في الاول غنخدمو 3 الغرزات، الاولى الثانيه والثالثه. كنديرو ديما 3 من هنا باش كنخليو شويه الفراغ فين غندورو هذا الشيء. كيف قلنا 3 بحال هكا ديما، وكنحسبو قلنا قياس ديال حساب 3 1 2 3. انا ديجا هنا كنت مطراسيه، نديرو بهذا الشكل هكا. ندخلو البرا من تحت باش كتجينا الحبكه مقاده. ندور بهذا الشكل هذا باش كتقدر تقاد لي انا الخدمه هكا. نتمنى يكون واضح. هاك غنحبك عاوتاني الطرف الاخر. كملت دابا الحبيك نزيرها. في الاول كنكونوا دايرين هكا خيط هكا باش كندخلو وسط منه، ملي كنساليو
كندوروه الجهه اخرى باش كنخدمو غرزه عاديه باش كتزير. دابا خدمت هي الاولى، غنزيد الثانيه والثالثه والرابعه، عاد نرجع معكم تقريبا نفس الطريقه اللي درت معكم في الاول حتى غنحصلوا على هاد الشكل هذا، وعاد نرجع معكم باش نشوفوا كيفاش غنلاقيوهم من هنا باش نعوضوا 15 غرزه هنا نكملوا في هاد الكوزه والعقاق. كيف ما كتلاحظوا انا كملت 4 اخرين هنا هما بحال هادو تيجوا مقادين. دابا غنشوفوا كيفاش غنلاقيو هادو من هنا بهذا الشكل هذا، خصهم يتلاقاو باش نخدموا هاد الطبقه الاخرى. غادي نحسبوه هنايا، غنحسبوا 6 الغرزات من هنا، غنشد في 6 ديال الغرزات من هنا و6 من هنا، وغادي نلاقي هنايا بخايط هنايا بحساب 3 ديال الغرزات باش نحصل على 15. بقاو معايا، وحده جوج ثلاثة أربعة خمسة وستة. دابا غنحسب هنا قياس 6 الغرزات باش نقدر نشد هنا 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 وغنشد هنايا سمحوليا نشد هنايا، نحاول نخلي الخيط بحساب 3 ديال الغرزات. غنخدم 3 ديال الغرزات، ما غنكملش هنايا، غنخدم هاد 3 الغرزات بهذا الشكل هكا. انا درت 2 3 وغادي نرجع ثاني فوق هادو باش كنقدر ندير واحد التوازن. حيت هادو طالعين هادو غيجيو هابطين، دونك غنخدم 2 دورات هكا، عاد غنكمل هادوك 6 اللي قلنا 1 2 3 4 5 و6 باش كنحصلوا على 15 هكا. غادي نبدل الخيط من بعد ما كملنا دابا الغرزات بهذا الشكل هكا. دابا غنخدموا عادي 15 غرزه ديالنا بحال هكايا،
واخا كتبان لكم مقوسة راه من بعد كتقاد الخدمة. صافي كنستمروا بحال هكا، راه كترجع الخدمة عادية من هنايا. كنحصلوا على هذا الشكل كما وريتكم. غير من هنايا كنحسب هنا أربعة دقات من هنا، عاد كنبدا الكوزة. كنبدا الكوزة من هنايا وعاد كندير العقيق. كنحسبوا 4 من هنا، 4 قبل و4 من بعد. يكون 4 من هنا و4 من هنا، يعني كتمشي وكتجي 4 المرات. صافي كدير هاد الكوزة وكنحصلوا هاد الشكل هذا. هادي خدمة جديدة كتجي راقية، تجي بهذا الشكل هذا. كنتمنى تكونوا حتى نتوما عجباتكم. واخا كتبان لكم متلوه ولا شي حاجه، راه مع المصلوح من بعد صافي راه كتموت، كتجي مقاده. كنتمنى تدعمونا باللايكات، تابوناو معايا في لاشين للتوصل بالجديد. وشكرا لكم على المتابعه، والى اللقاء.